أسباب السعال الأخرى اللي بتخلي الشخص يقعد ياخد المضاد الحيوي وهو ما رح يستفيد منه. أسباب تانية للسعال من أهمها تأثير جانبي للأدوية. في أدوية من تأثيراتها الجانبية السعال، وعلى رأسها ومن أشهرها أدوية الضغط الأيس أو مثبطات الخميرة المضادة للأنجيوتنسين مثل ليزينوبريل، كابتوبريل. أي دواء من هاي المجموعة ينتهي غالبا ببريل بريل بريل. هدول الأدوية من تأثيراتهم الجانبية إنه بيعملوا سعال. والشيء اللي كتير بحب الناس تعرفه إنه مو ضروري يعملوا سعال من أول حبة. يعني ممكن الشخص يكون له 20 سنة عم ياخد الليزينوبريل، بس هلأ عمل له سعال وما كان يعمل له من قبل. فإذا ما في اشتباه بإنتان أو التهاب، أول شغلة بنعملها بنوقف الليزينوبريل ومنراقب هل السعال يا ترى اختفى ولا لساته، وإذا فعلا أثبتنا أنه بسببه يتم استبدال الدواء بدواء تاني ما بيأثر ما بيعمل لي سعال. وغالبا يتم استبدالهم بجروب تاني من الأدوية هن حاصرات مستقبلات خميرة الأنجيوتنسين الأرز.